Bonsoir البنات، واش راكم؟ مش يطلعوا les commentaires، ما يطلعوا les vues. هذا وين طلعت؟ Sunrise هيك بوليتر لولي. مساء النور عمري. اتلموا البنات وطاقوا لي صحاباتكم. الله لا يغيبك عمري. عايشك عمري. هكذاك زيدوا طلعوا لي les cœurs، زيدوا زيدوا. Déjà عندكم مع دخلت ال live سينياليوني، يسمى يا ربي يطلع. زكي والله ما كنت ربي اسمح لي. Bon vlog. اطلعوا البنات وطاقيو لي صحاباتكم، بارطاجيو لي live عايشكم باش نبدا نعاتلكم. اهلين حبيبتي. شفت كوموديات يهبلو يهبلو يهبلو، جلادات بيجامه تاع 50,000 زدنا جبنا منهم. وشنو لا جبنا بابوش، مش بابوش، هادو اللي يتلبسوا مع الجلالب والعبايات claquettes مع ال pochette تاعها تهبل فيني. ها طلعوا باش نبدا نعاتلكم. عطاني تليفونك نشوف parce que ماشي يبان. ايه وجبنا الحجاب اسمه طقم الصاليت. سلام حبيبتي، جبت لكم طقم الصاليت يهبل يهبل البنات. sujet تاعو روعه، اغسلوه وقلبوه، وال prix تاعو فيني يسخف. عطاني تليفونك. خلاص واش عامله فيها ثانية منها. حي عليا وما صايش. ايه كيس يا روحك منا ليه. ويا عمري ها اني لبستها 38. شوفوا les tailles تاع الجلالب كاين من ال M وطلع، sinon كاين اللي لبسوا من 36 38 وطلعوا حتى كاين حتى 60، تقدروا تقولوا حتى 60 نقص. اما كومون يخرج لي والو، لا في لا les commentaires قليل وين يطلعوا. هيا بارطاجيو live البنات وطاقيو لي صحاباتكم. روزا عايشك عمري. ربعي دا عمري والله ما وجدوا، مازال ما دخلوش. دوك السمانه هذه اللي normalement يخشوا حجابات وجلابات وطقم الصلاة راني جبت لكم، اللي وصاوني عليهم كامل راني جبتهم. بارطاجيو لي live برك وطاقيو لي صحاباتكم باش نبدا نعت لكم. واش يزيكو. Thank you. Oui كاين les tailles، قلت لكم les tailles كاين من الصغيرة تقدروا تقولوا من 36 حتى ل 60. كاين موديل تلبسوا 60 كيما تاع 54 هذوك يلبسوا 60 parce que عراض. هيا اللي تدخل تبارطاجي البنات، sinon والله ما نعاتلكم. اللي تدخل تبارطاجي طاقي صاحبتها. جلاباتي وحجاباتي واه. يا خي انت déjà مشؤوم، ليه خشيت كاع ما خشيتش، ما كاينش صداقه عليك وعلى السنتي في روحك ما تنافيكي. لا قلشتكم بصح نتوما ماكمش مقلشيني، لا partage لا. ال signal من جهة وانتم راكم راكدين من جهه. oui كاين حبيب توصيل 58 ولايه، الحين جاي ورا الرايس en face الرايس فوق تاع الضرائب سطيف bien sûr. التوصيل كاين 58 ولايه، نخدمو par CCP. تفيرسي لي في ال compte نبعث لك سلعه تلحقك في 24 ساعة 48 ساعة maximum. Thank you. هاكي عجبتني مكانش. قولوا لي البنات الصورة عندكم صافية؟ سومة سمسومة سلام عمري. لا ça va الحمد لله. باي باي، روحي partager. هاي اللي تدخل تبارطاجي البنات. هاتي نبارطاجي انا فيني. ها ما عندكمش حقه. خسارة خسارة. ما نعرفش انا نبارطاجي ولا مديرة تلفوني. هيا طاقيو لي صحاباتكم البنات وطلعوا. هذا الموديل الاول اللي جبت لكم فيه les tailles البنات، فيه les tailles من ال M وراه فيه les tailles و les couleurs يهبلوا يهبلوا. ها شوفوا la couleur هذيك حلوة تهبل، خدمته متقونه وبالحرج، والحرج تاعو مخيط كيف كيف متقون، خدمته بليد وجاي ما باش تعيطوا له طاج تاع ميكرو ولا essentiel. وفيه les couleurs les tailles تاعو من ال M normalement حتى le 2 XL 2 ولا 3. هي تبشتيها عايشك عمري. D'accord دوك نعطيكم الموديل هذا الاول. شوفوا البنات، احكم عندك ديت لي ring light نعطيكم هنا قبل. فيه الطرزه هذه هنايا معمره فيني بالحرج، فيه طرزه في les manches. شوفوا شباهي البنات، يهبل يهبل كيف les manches في زوج، وجي simple وفي غلا فرونس من تحت. شفتوا العفسة اللي جبتها لكم معاها جديدة البنات، دنقوش الفيزويه يهبل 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 البنات. وشوفوا معاه pochette سما هادو تهزوهم تهزو فيه تليفونكم ولا حاجة simple cute. تعطيني نشوف واحد حفرده من هادو. بارطاجيو live البنات، طاقيو صحاباتكم. هذا جبت لكم البنات spécialement للجلالب، فيه les couleurs، فيه quatre couleurs ولا cinq couleurs، quatre هاي فيه quatre couleurs. Les pointures كاين من 36 وجاي شوية عالي البنات، فيه من 36 حتى ل 40، ويلبس juste سما 38 38 مش fausse pointure. معاه ال pochette تاعو، كل وحده كل couleur مع ال pochette تاعها. هذه ال pochette تاع اللي راني لابسات، les couleurs تاعو يهبلوا. نروح لكم les couleurs تاع الجلابه ومن بعد نعطيكم les couleurs تاع البابوش. ها عطيني. شوفوا لي la couleur هذه البنات، تهبل تهبل تهبل. فيها la capuche، فيها الدندون هذيك من اللور، وفيها الطرزه في les manches. بارطاجيو ال live بركي ما تتفرجوا برك، اللي تتفرج تبارطاجي ولا طاقي صحاباتها، اقل حاجة طاقي صاحبتك باش ما تخرجيش من ال live. هذا ال prix تاعو البنات 360 برك، وال tissu تاعو يهبل يهبل، ما يتكمش ما والو، اغسلي وقلبي ما يتكمش ما يشرب. فيه la couleur هذيك la couleur هذيك، راكم تشوفوا فيه كيف جاي la ال tissu تاعو جاي مخطط، او فيه هذه بان. شوفوا الرشمه واش باهيه، فيه ف les manches فيني و les couleurs هذه كيما راني لابسه تهبل فيني. وكاينه هذه اي تبان لكم هذه جاية في ال bleu vert، كيف كيف تهبل تهبل في ال tissu تاعها ولا la couleur، même خدمتهم البنات مسقونه. هاك نقلب من هنا، عطيني نشوف تليفونك. هاي ال prix تاعها 360 برك البنات. بارطاجيو لي live البنات، طاقيو صحاباتكم، دير ربي لا ما طلعتوش هكا وحبسونا من ال signal، خليو الواحد يخدم على روحو. ها هو ال babouche 240 هو ال pochette تاعو البنات. شوفوا جاي شوية عالي، la finition تاعو تهبل. ها هات لي pochette، مش تاعو هذا، فيه les couleurs. صحيتي امي salé sucré، صحيتي عمري. مع ال pochette تاعو سما هزي هكذا، انني لا علاقه، ما ديروش عليا. و les couleurs كنا عندكم les couleurs، هات لي les couleurs تاعو. كاين كيما اللي راني لابساتو، كاين ال noir وكاين normalement ال bordeaux. شوفوا البوردو تاعو يهبل. le prix تاعو 240 وكاين ال vert، هذا ال vert نزيد البيج. شوف البيج فين يهبل، تلبسوه مع les couleurs كامل. كاين ال beige وال vert وال noir. وال bordeaux في quatre couleurs البنات كيما راهم بال pochette تاعهم. ال pochette تاعهم جاية cute تاع صرف صغير برك ولا تليفون pas plus. même خدمتها مسقونه، ها فيها طرزه cute هاك. راح لي الحانوت ورا الرايس، en face الرايس تاع فوق تاع الضرائب. شفتوا الباب اللوراني تاع الرايس، تلقاو en face لي تاع الضرائب، تطلعوا شوية تلقاو حانوتنا en face لينا الرايس تاور. مانيش شحال نحطهم هذاك اليوم. شفتوا واش cute؟ شنو هذه؟ شوفوا لي، شوفوا لي انا la couleur هذه معشوقتي. شوفوا واش باهيه، mi vert mi jaune flash، تهبل تهبل. هذا الموديل الاول. قلت لك les prix تاعها 360. وين نحط؟ احكم شوف. دوك نبكي، كتبتوني بال signal، لماذا؟ وات ايوه affaire. نقيس لكم ال modèle deuxième، هذاكم شفتوه. نقيس لكم هذاك ال deuxième اللي هو من هنا. شنو هذا الموديل البنات راح نعطيكم في غير les tailles صغار. ايوا ما وليت كيما كنحكي عليه. انا جايتكم البنات قيس لكم برك الموديل. شميته جاتنيش. وعلاش يا بلادي؟ البنات هذه ما جاتنيش، انا عندكم من فوق، ما تضحكوش عليا. هذه اللي عندهم taille صغيرة برك. شوفوا واش مليحة البنات، تهبل تهبل. انا نقعد مشمره. اللي دخلت partager live وطاقي صحاباتها. هذا ال modèle deuxième، شنو قلت لكم فيه غير taille صغيرة، يلبس L maximum. فيه الرشمه على اليدين ومحرج كيف كيف باليده من فوق لتحت، même على les côtés. انا جاتني ضيقه ما قدرتش نلبسها لكم انا dos d'âne. وفيها الحرج من فوق لتحت، فيها في la capuche فيني. محرجه شنو هي؟ بصحتكم صحاب les tailles صغيره، حسيتكم. شفتوها واش باهيه؟ قولوا لي وما تسني، بصح ما جاتنيش. اني نستنى فيكم تطلعوا، c'est pour ça باش تشوفوا كامل مع بعضاكم، فهمتي؟ كاينين اللي ما يلحقوش بال live ومع ال signal هذيك هي، فهمتي؟ هاي شفتوها يا اخي البنات، ما تنقولش هي طويلة هي، انا مشمرتها parce que جاتني ضيقه. باهيه سبه اللي في لبسها، فيها couleur واحدة وفيها taille واحده، اللي صغار les tailles صغار. هذه سما تلبس S M L maximum. وين راني جايتكم البنات، تسلكم برك ما ماشي. ابدا هذه هي مش بابو شي خاصية. هذيك البلوتي حق دايرة كنت قيس فيها. شوفوا لي هذه نقوش ليا راني مكشرتها. هذه فانيس هبل البنات، و les couleurs تاعها يهبلوا يهبلوا. الحين تاع الرايس en face الرايس تاع فوق تاع الضرائب. اللي دخلت partager live وطاقي صحابتها. فيها رشمه في اليدين وفيها في الصدر. خدمة تاع جاية مسكونة، tissu تاعها يهبل، غسلو قلبو ما يشرب ما يصرى والو. فيها la capuche فيني، وفيها les tailles من ال M حتى ل 2 XL. و les couleurs تاعها كامل يهبلوا. دوك نعطيكم les couleurs تاعها. اعطيني اصلا نبعث لك. ايه وباش نعتو ضربه واحدة عمري هكذا مع ال signal ما يطلعش ليش ال live، فهمتي؟ ça va عمري لاباس الحمد لله. وين rose؟ دوك نجرب لكم les modèles كامل راني جبتهم. جبنا اليوم دخلوا 10 حبات، 10 موديلات جدد، والمرة اللي فاتت زدنا جبنا لكم موديلات تاع المرة اللي فاتت زدنا دخلنا منهم. دوك نقيس لكم كلش. شفتوها تهبل، ديروا capture. Les couleurs اللي فيها شوفوا لي هذه تهبل تهبل حلوة صح. اي جاية ب les perles البنات، même الحجرات تاعها مخدومين بالليد، تاع خدمة متقونه، ماشي تغسليها في ال machine طارو. شوف هذه la couleur الاولى، ها البوردو تاعها فاني تهبل مع ال babouche اللي نعتوكم قبيل. هذه ال deuxième، هذه فاني تهبل. هذه bleu nuit البنات مش noir، bleu nuit في ال rose، طايحة les couleurs تاعها يهبلوا يهبلوا. خرجوا عليها les couleurs. اللي تدخل تبارطاجي live البنات وطاقي صحاباتها، بارطاجيو لي live le maximum. شوفوا la couleur هذه فين البنات، هنايا جاية foncé، شنو هنايا clair شوية مش foncé كيما ال live. شوف شنو حلوة تهبل في لبستها، جاية باهيه. زيدني هذيك فين، هذه تهبل البنات. عندنا babouche vert. شوفوا البنات هذه ويخرج معها la couleur هذه. شوفوا نفس les couleurs، اي فيها نفس les couleurs مع ال babouche. هذه اسمها تبيشه واجدة تاع العيد. اللي تبغى هذه ال prix تاعها قداه او في الاول. دوك نقول لكم قد دقيقة تسقام لكم تبيش في العيد تاعكم. هذه هات اي في نلبس. هذه 350 البنات. مع هذه 240، يسمى تستقام لكم قولوا 600 الف، قل من 600، 590. وانتم مبيشين pochette و pochette و babouche وجلابه ويهبلوا. و les tailles قلت لكم كاين يلبسوا من ال M حتى ل 2 XL. ها les couleurs، راني نعرفكم les couleurs. نحكم لي روب عيد حجابات، دوك نجيبهم السمانه هذه، ندخلوا سلعه تاع الروب تاع برا اللي مع الجليل برك. ولا غبية، الحمد لله، ساليك بالخير. ارواح يا عمر يدي منهم. بارطاجيو ال live البنات وطاقيو صحاباتكم. زيد لي هذه 350، تشوف هذه.